السلام عليكم اختي فاطمة الزهراء، كي دايرة؟ بخير، لاباس عليك؟ انا كنبغي نشكرك بزاف بزاف، راه تم العلاج، شكرا بزاف، شكرا. الله يرزقك الجنة ونعيمها، شكرا بزاف، الله يفرحك كما فرحتيني ودخلتي سرور على قلبي، الله يرحم لك الوالدين. شكرا بزاف على الصبر ديالك معايا، وشكرا بزاف على الوقفة اللي وقفتي معايا، الله يعطيك ما تمنيتي، الله يعطيك ما تمنيتي. شكرا بزاف، شكرا بزاف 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 بزاف. لا، التشنج بقالها 8 سنين، الحمد لله، الحمد لله، في 4 أيام تعالجت الحمد لله. شكرا بزاف، شكرا، الله يعطيك الخير، الله يخلي لك وليداتك، الله يعطيك الخير، بارك الله فيك. كوتش فاطمة الزهراء الأصل، أما الباقي غير تقليد. الله يرحم لك الوالدين.